الفنانة الروابا كاع الفنانة en général حتى واحد ما تضامن مع بوزفلو. ما عرفتش علاش، واش زعما ما رضيتوش، واش لان الرجل يحرجكم، لانه الفن ديالو واعر، الفن ديالو فعلا يناقش مواضيع اجتماعية سياسية، واحد الحوايج اللي كتهم المواطن. واش ما رضيتوش لانه الطريقة باش كيركب الجمل الفنية ديالو والابداع ديالو والاستعارات والتشبيهات ديالو وكيف يشعر هاد السيد، ما رضيتوش لانه داك الشيء ديالو حسن من ديالكم، صافي وليتو رديتوه عدو، مع العلم انه عندكم في نفس المجال. لانه تنعرفكم انا، كون انكم بغيتو ديروا واحد الحملة وكون انكم بغيتو نيت تنوضوا البلبلة راه غديروها. لو انكم بغيتو انكم تجيو تعينوا ليه محامي بالنقابات ديالكم وبالتحالفات ديالكم راه غديروها، ولكن للأسف هذا يظهر بأنكم ضعفاء، هذا يظهر بأنكم واحد الإنسان فنان المغرب كله الجمهور المتلقي معترف به بأنه فنان وعنده كلمات وعنده محتوى وعنده مواضيع، وواحد الإنسان اللي واعر وتيقيس بزاف ديال المغاربة ويؤثر. هادشي تيبين بأنه نتوما كتغيروا من السيد او لانه تتشوفوه في واحد المستوى اللي واعر، وهذا الشيء خلاكم انكم تردوه عدو. واحد الانسان اللي من ال domaine ديالكم، واحد الانسان اللي من الجلدة ديالكم، تشد هذا السيد نظرا للمحتوى الفني ديالو، نظرا للمواضيع والكلمات اللي كاينه في الاغاني ديالو، وساكتين. الفنان زعما فينا هو الفن، فينا هي حرية الفنان، فينا هو عدم تقييد الفنان، خص الفنان يقول اللي تيقول، الفنان ليست له حدود. ولا هادشي عندكم غير في المواضيع المائلة، في داكشي ديال الطيطو طيطو طيطو بزاف ديال الطيطات، في داكشي ديال تناقش الدعاره وتصور ليا واحد المراة عريانه ودير ليا وتناقش ليا الميث وتناقش ليا بزاف ديال هادشي فين ما عندكمش المشكل. ولا تجيو وتناقشوا ليا التصاحيب وتناقشوا ليا الطلاق وتناقشوا ليا بزاف ديال الحوايج اللي تيكونوا في الافلام ديالكم وفي الفن ديالكم وفي الكليبات ديالكم وفي الكلمات ديالكم، خلاص المخدرات، وما كتناقشوهاش بواحد الطريقة اللي ايجابية. بحال بوزفلو تيناقش المخدرات، تيناقش التبويقه، تيناقش الدعاره، تيناقش شحال من حاجة، ولكن باسلوب علاجي انتقادي تيبين لك بانه تيسلط الضوء على الجانب السلبي اللي فيها باش الانسان هكا يقدر يتجنب. وهذا الشيء كنظن بانه ليس شيئا الا غيره، هذا الشيء راه غيره، هذا الشيء لانه عجيب كيف لفنان يعترف به الشعب المغربي قاطبة، كلشي تيتصنت ليه تقريبا، كلشي فاهم وكلشي كلشي تيمشي يشرح. واحد الانسان اللي التركيبة ديال الجمل ديالو تتحس بالفن، تتحس بالابداع، تتحس بانه هذاك الشيء موهبة ربانية يتحف بها المستمعين. ولكن نتوما ما عرفتش علاش زعما هاد السكات، راكم تفقدون فنان، راكم كتفقدوا واحد الفنان، واحد الموهبة، واحد الانسان اللي واعر، واحد الانسان اللي من الجسد، من الجسم الفني ديالكم. غريب، صمت رهيب، صمت غير مفهوم، صمت يمكن تأويله إلى اتجاهات أخرى.